الو، هلو عيني تماضر، شلونك؟ هاي وين يا معودة؟ مر 30 يوم شهر رمضان، لا شفتك، لا رحنا طلعنا، لا سحرنا، لا فطرنا. ادري والله كتلتيني بهالجهال ودراستهم. هسه والله افتهمني، هسه منو يفيد بعدين؟ ادري واحد مو بيده، هاي لازم احنا كاتلات نفسنا على الدراسة. هسه ما عندش حجة عيني، جاي العيد لازم نتشاوف. على السلامة، بس نشرب لنا قهوة ونرجع. هاي شبيش؟ اقول لك هو ابنك يا صف؟ واحد سادس ابتدائي وواحد ثالث متوسط وخابصة الدنيا يا معودة. مكتبة دار الأعرجية. هاي شبيش؟ مراجعات وأسئلة وزارية وحلول، كل شيء عندهم والله. هسه هنا حلول الأسئلة الوزارية الثالث متوسط، كافة المواد، كل المواد هنا الأسئلة والحلول. هنا عندكم السادس ابتدائي همين أسئلة وحلول، هي يعني بالسنين يكررون الأسئلة بالوزاري، تمام. هنا عندهم المراجعات، هاي المراجعات رياضيات، اجتماعيات، أحياء، فيزياء وكيمياء، مراجعات، تمام حبايب، اجتماعيات. حبايب هذا الكتاب جدا مهم اللي هو جوهرة الذكاء للأستاذ زهير خضير من دار الأعرجي. طبعا بنتك أو ابنك خاصة وسادس ابتدائي ورحت تقدمي لهم على مدارس المتميزين أو متفوقين أو نظام التسريع، أكيد راح يدخلوا بامتحانات منافسة ومعدلات يلا يقدرون يقبلوا. هذا يحتوي على مجموعة أسئلة ومفاتيح الحلول مالتها، تمام حبايب، كلش راح يفيدكم. طبعا هاي الملازم كلها تحصلوها مكاتب بغداد أو المحافظات، عندهم وكلاء أو أي مكتبة تحتوي على ملازم دار الأعرجي.